السلام عليكم ورحمة الله، صلوا على رسول الله. أصحاب ال bricolage، ردوا بالكم من هاد الخردوات هادو، قريب يشبه البطاطا تاع الشمة. هذا قريب يشبه البطاطا تاع الشمة، ما تستعملوش هادو. هذا القفص تاع الزاوش ما يعلقوش، هذا راكم تشوفوه. شوف سيتهم للبيفي، شوف كيفاش تعوجوا، شوف كيفاش تعوجوا، شوف parce que هذا شوف ما كان والو، خرده. شوف بيدك تعوجوا خرده. هذا يرفد لك buffet تحت البيفي. واش قلت لكم في les vidéos اللي فاتوا، la sécurité قبل كلش. انت البيفي واش كاين تحته؟ كاين ناس اشخاص يفطروا ولا يتعشاو تحت ال buffet، donc لازم تكون la sécurité. ال buffet لازم يكون باحكام. شوف درت له خمسة درت له. علاش؟ parce que كاين اشخاص تحته ياكلوا، يقعدوا على الكراسة هادو وياكلوا، donc ما كاش هذا، هادو ما ممنوع الاستعمال هذا. نروح ندير لهم la comparaison هنا يشوفوا، هذا خشين وهذا رقيق، ورينهم يشوفوا. شوف تقول لهم جيلات يا صاحبي. شوف شو la différence، وري لهم هذا، دير لهم agrandissement باش يفهموا مليح. شوف شو la différence، شوف هذا كاع طوله، هذا كاع طوله خشينه، هذا شوف طوله رقيقه وداروا له هذا ال moulage هذايا، بصح الريح في شبك، غير تعلقو يبان العيب تاعو. طلع الفيديو. الله اكبر، حبط صبعك على الكاميرا. واش راكم خاوتي؟ لاباس؟ راكم مليح؟ نطلبوا منكم التفعيل. نحي صبعك على الميكرو، دير صبعك على الميكرو او بيت. اعجاب، اشترك في القناة باش نلحقوا 10,000، و partager بين الاصدقاء والاحبة لكي يستفيد الجميع. ها درنا له 5، 1 2 3 4 5، buffet تاع 3 بيبان درنا له 5. السلام عليكم، في امان الله. هيا وليدي.